وهذا الذي أميل إليه وتميل إليه بعض المصادر أنه قاتل وجرح ونقل. شاءت حكمة الله عز وجل أن يحفظ الإمام، يحفظ الحجة بعد الحسين سلام الله عليه. وبكل الأحوال الإمام زين العابدين هذا المقدار من الزمن كان لي علي، أما كل أيام علي لا. صحيح كان ينظر إليه أنه نحيف من كثرة العبادة والصيام، رمصت عيناه من كثرة البكاء، ذبلت شفاهه من كثرة الذكر، التصق بطنه بظهره من كثرة الصوم. نعم، لكن مع ذلك هذا ما كان يمنع من واجبه الاجتماعي، من بيته المفتوح للزائرين وإطعامه الذي كان يطعم به الناس في كل يوم، لا سيما في يوم الجمعة، حمله للجراب الجونية اللي كان يشيلها ويدور على بيوت الفقراء في المدينة. تقول الرواية كان يعيل إما 100 بيت، وفي